أستاذ رشيد. هذا هو الشريط. واللقطات مفصلة؟ متنوعة، قريبة ومفصلة. مرحبا. أهلا وداد. أهلا. جهزوا غرفة المونتاج. آسفة على التأخير. لا بأس. وداد، هل سلمت الشريط الخاص بعملية الاقتحام لقسم الأخبار؟ نعم. لماذا؟ أوامر المدير. ولم تسألي أحد. أنا آسفة. خذي الشريط إلى غرفة المونتاج مع عماد، ادرسيه جيدا. أريد اقتراحات مثيرة. حاضر. وداد. نعم. أريد بعضا من خطابات الجماعات السلفية وبياناتهم أيضا. حسنا، سأدخل على الإنترنت. حسنا، انسخي لي كل شيء يتعلق بهذا الموضوع. واسمعي، اتصلي بمكتب الشيخ مبارك السويكت، أرقامه على مكتبي. من؟ الشيخ مبارك كان وكيلا للمجاهدين الأفغان في السعودية، وقد ساعد كثيرا في الحملة ضد السوفييت في أفغانستان. عرفيه بنفسك يا وداد، واطلبي منه خطابات الحاكمية. حاضر. كيف ستترك العمل؟ قضيت عمرك في جهاز الأمن؟ إلى أن أنهيت عمر أخي بيدي برصاصة من يدي. لا أدري إن كنت أنا الذي قتلته فعلا أم أنه هو الذي يقتلني الآن. لا تقسو على نفسك، كنت تقوم بواجبك، ولو كنت تعلم أن أخاك موجود في هذا المكان ما كنت ستقتحمه على هذا الشكل. دائما كان علي أن أختار بين الواجب والعاطفة، وقمت بواجبي. الآن أرى واجبي وعواطفي في مكان واحد، أن أعتني بابن أخي. جيد، كفى. هل أعيده لأرشيف البرنامج؟ نعم. كريم، ضع المادة التي أحضرتها لك. سجلت لك مقابلاتهم وخطاباتهم التي طلبتها. حسنا. أريده مفصلا على CD وورق مطبوع على مكتبي. جاهز. ما الذي يفكر فيه هذه المرة؟ لم يقل. ما موضوع الحلقة؟ ربما يناقش خطابهم وبياناتهم. خطابات الجماعات السلفية؟ أعتقد هذا. ولكن هذا خط أحمر، سيعترضون علي. من مثلا؟ رجال الدين، إنه دخول في العقيدة. عندما تصلي يا أستاذ كريم في البيت أو في الجامع، هل تأخذ معك شهادة حسن سلوك من رجال الدين كي تتقرب إلى ربك؟ نعم. هل عندما تصلي
تتقرب إلى ربك بواسطة غير الإيمان؟ أعوذ بالله. إذن لا يستطيع أحد أن يصادر عقيدتك وإيمانك مهما اعترضوا عليك. أنا في المكتب. هل هذه بهدلة؟ لا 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 لا، على العكس، هذا تقويم. فالعقيدة من الاعتقاد، فإذا كان الاعتقاد سهلا كانت العقيدة سهلة. عن إذنك، أنا أيضا في المكتب. هذه بهدلة رسمي. لا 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 لا، أنا لا أوافق على هذا الكلام. لماذا يا أستاذ؟ أنت تدخل في صلب العقيدة يا أستاذ. هل تعلم ماذا يعني هذا؟ ماذا؟
هذا يعني ستقوم الدنيا على رأسي ورأس القناة. كيف يمكن أن نناقش مسائل في صلب الإيمان والمعتقد دون استضافة أحد من رجال الدين؟ يا أستاذ، أين المشكلة؟ أنا لا أفهم. المشكلة من أنت حتى تناقش في الدين؟ أنا لا أناقش يا أستاذ. فماذا تفعل إذن؟ أنا أفتح باب النقاش للجميع حتى رجال الدين. أنت تقول في مقدمة البرنامج بأن غالبية المسلمين مسلمون بالوراثة، مسلمون على الهوية، مسلمون بحكم دفتر العائلة. أجل، ومن هنا ينطلق سؤالي الرئيسي في الحلقة عن الإيمان والتنوير. دون رجال دين؟ نعم يا أستاذ، دون رجال دين. لم لا؟ لا، هذا خط أحمر لن أسمح لك فيه. انتهى النقاش. مرحبا يا سيد جلال. أهلا مرحبا. ألا تذكرني؟ بالطبع يا حضرة الضابط، أهلا وسهلا. أظنك مرتاح الآن بعد العملية التي قمنا بها والقضاء على هذه الجماعة التي ورطت ابنك وورطتنا في بحر من العنف والدمار. العفو يا حضرة الضابط، ولكني لا أرى في هذه العملية إلا المزيد من القتل وإراقة الدماء. أنا لا أنكر الجهد الذي قمتم به وما زلتم تقومون به من أجلنا ومن أجل شعبنا ومن أجل أبنائنا، لكن هل ستعيد هذه العملية ابني لي؟ هل ستجفف دموع أمه الثكلى وتقصر ليلها الطويل وهي ساهرة تناجي طيف ابنها الذي لا يفارقها؟ هل سيفهم أبناء وإخوان هؤلاء الذين قتلوا لماذا قتلوا؟ وهل ستوقف هذه العمليات التي ستليها؟ هل ستوقف عمليتكم قطار الموت الذي يجتاحنا كل لحظة ويحطم تحت عجلاته عظام الأبرياء؟ لا أظن يا حضرة الضابط، لا أظن، فاعذرني. أفهم كلامك وأقدر موقفك يا سيد جلال، لكن الأمر ليس بيدي أو بيدنا، ما نحن إلا أداة تنفيذ يا سيد جلال. إذا خضت معك في هذا النقاش قد تسمع مني ما يفاجئك. نحن أيضا بشر نعيش داخل هذا المجتمع يا سيد جلال، ونعرف مدى الظلم والقهر والاستعباد الذي تتعرض له كل يوم. نعرف ما الذي ينتجه الفقر والبطالة والقهر والاستبداد. نعرف أن العنف لم يولد فجأة، وإنما أتى نتيجة لأسباب لم تعد تخفى على أحد. وأنا بصفتي الشخصية أعرف أن الحل الأمني ومداهمة الجماعات والقضاء عليها ليس هو الحل الذي سينهي هذه الدوامة من العنف. الحل ليس بيدنا نحن يا سيد جلال. يجب أن يعرف كل ساسة هذا العالم بأنهم هم من خلق هذه الحالة من العنف الشديد، وأنهم هم من يستطيع إنهائها. في داخلك يا حضرة الضابط حزن عميق يوازي حزني الذي
لن تستطيع عمليتكم أن تستأصله من روحي. قد يكون حزني أكبر يا سيد جلال. لعلك لا تعرف أن أحد أفراد هذه الجماعة التي تمت مداهمتها هو أخو العميد منصور الجمال، وقد قتله بيده. تصور يا سيد جلال أن يقتل الأخ أخاه العميد منصور، وبعد كل الجهد الذي قام به من أجل كشف هذه الجماعة والقضاء عليها، ترك كل شيء وما عادت هذه الحياة تهمه بشيء. صارت هذه الحياة والدنيا كلها لا تساوي اللحظة التي أطلق منها الرصاص من مسدسه لتقتل أخاه. رغم كل هذا أريدك أن تعلم وتعي أن أحياءنا أهم من أمواتنا. هذا الشعب يا حضرة الضابط، ورغم كل ما مر به من ظروف، سيظل حيا. هذه أمة ولادة وستبقى. أرجو ذلك. أستودعك الله يا سيد جلال، وأتمنى أن نلتقي في ظرف غير هذا الظرف. السلام عليكم. وعليكم السلام. مع السلامة. ألم يأتي الأستاذ رشيد؟ ولن يأتي. والمؤتمر قرار المدير أن يغطيه. لم يأتي حتى إلى الدوام. حسنا، سأتصل به. عماد، لا تحرجه بالإجابة عن وضع كهذا. أنت تعرف كيف يفكر. سأبلغه بقرار المدير حتى يتدبر أمر غيابه على الأقل. هناك فرق كبير بين ما يفكر فيه المدير وما يفكر فيه الأستاذ رشيد. لم أفهم. أتعرف الفرق بين الإثارة والحقيقة؟ الإثارة والحقيقة؟ أتعرف الفرق؟ أجل، الآن فهمت. وستفهم أكثر عندما تعرف بأن نسبة البرامج في الفترة القادمة تقريباً 70% منها هي أغاني ومنوعات وخلاعات وغيرها. والبرامج السياسية؟ حجة المدير بأن الرعاية الإعلانية صارت جزءاً من قرارات المؤسسة. يعني مال الإعلان يتحكم في سياسة القناة. الآن فهمت غيابه. تأخرنا على المؤتمر. أنت تعرف الوزراء، الناس ينتظرونهم وهم لا ينتظرون أحد. السلام عليكم. عليكم السلام. ألم تذهب إلى المؤتمر؟ لا، بالتوفيق. اذهب أنت يا عماد. ولكن وفر على نفسك الكلام والأسئلة. أنا على علم بقرار المدير. حسنا، نلتقي هناك. إلى اللقاء. مع السلامة. أستاذ رشيد، بشأن البرنامج يلفظ أنفاسه يا وداد. أريدك أن تعرف أنني لن أعمل بأي برنامج آخر إن لم يكن لك. أعرف هذا يا وداد. شكرا لك. ما كان القضاء على المجرمين القتلة يتم بحمد الله وبعونه إلا بتعاون المواطنين المستهدفون من هذه الجماعة وبتعاون قوى الأمن أيضا. أريد أن أوضح لكم بأن القضاء على هذه الخلية أو الجماعة لم يكن بالأمر الهين أبدا. عن إذنكم أجري اتصالا وأعود إليكم. ماذا حدث؟ سيخبركم المعاون بكل شيء. لقد وقع انفجار في مطعم قبل قليل.
وكم عدد الضحايا؟ لحسن الحظ كان المطعم خاليا من الزبائن. سنطلعكم على التفاصيل حين توفر المعلومات. شكرا. ابقي هنا وسأذهب إلى الموقع. أنت امرأة ناشز يا هاجر، ناشز وعاقر. عاقر؟ أنا عاقر؟ أم أنك نسيت ابننا الذي جررتني وإياه معك إلى أفغانستان ولملمت أشلاءه بنفسي؟ يعوضنا الله عنه. لا أريد. إذا كنت تتمنعين عمدا عن الإنجاب. لا أريد أطفالا ألملم جثثهم وأشلاءهم بنفسي. لا أريد. هل تحققين معي؟ أنا زوجتك يا حمد، يهمني ما يقلقك. ألا تكفيني شكوك أخي منصور؟ لماذا تنفر من كل من يحرص عليك؟ لا أريد أن أتكلم في أي موضوع، فقط تخلصي من هذه. أنت بعيدة عن هذه الدنيا ولا تعلمين بما يجري فيها. ابقي بعيدة ودعيني أتدبر أمري. ما هذا الكلام يا حمد؟ تتكلم كأنك لن ترجع أبدا. لا أدري ما أقول لك. حمد، لماذا أنت متوتر هكذا؟ لست متوترا، متعب وأريد أن أنام. جئت كي أنام. سأبقى في البيت هذه الأيام، لن أغادرها. اشتقت إليك. هل تأكدت من الشارع؟ تأكدت. الموسيقى؟ تأكدت. الأشرطة؟ تأكدت. كل شيء جاهز يا وداد. مرحبا. أهلا يا كريم. هذه آخرة البرنامج؟ الاستوديو الصغير؟ لا يهم الاستوديو، المهم البرنامج. نصف ساعة فقط ونبدأ على الهواء، ولم يأتي الأستاذ رشيد بعد. لا تقلق، سيأتي. الأستاذ رشيد عند المدير، وأنت تعرفين تعليمات ما قبل الهواء. أنا في غرفة المراقبة. وأنا ذاهب معه. لو سمحت، خذ هذا الكرسي.
بدأت؟ نعم أستاذ، الشارة جاهزة ولدينا دقيقة واحدة لابتداء البرنامج. لا ألغي الشارة. حضري شريط خطاب الجماعات السلفية. سنظهر على الهواء هذه المرة دون شارة. حاضر. مساء الخير. طابت أوقاتكم أعزائي المشاهدين بكل خير، وأهلا ومرحبا بكم إلى طريقنا الوعر وبرنامج نقطة تقاطع. هذه الحلقة مخصصة لتكونوا وحدكم ضيوفها، لنناقش معا دون خوف ودون رقابة كل الأفكار الضرورية التي تواجهنا في حياتنا وتواجه مجتمعنا وعلى كل الأصعدة الاقتصادية والسياسية والدينية والدنيوية. أيها السادة، مجتمعنا العربي يواجه أصعب مرحلة يمكن أن يمر بها في حياته، ولعل انعدام الأمان ليس أولها كما هو ليس آخرها. ولهذا سنبدأ بالخطاب الذي يدفع الناس إلى العنف أو ما يسمى الإرهاب. ما هو التكفير؟ كيف يكفرون الحكومات العربية وغير العربية ولماذا؟ يكفرونها في الحكم. نعم، يكفرونها في الحكم. يكفرونها في مرجعية الشرائع. نعم. يكفرونها في اعتمادها شرعا غير شرع الله. نعم. ويكفرونها في التعامل مع الأجنبي. نعم. ويكفرونها وإلى آخره. نبدأ من هذه الحلقة كي نضع الخطوط للنقاش، كل الخطوط مهما كان لونها، ومع كل الناس، وإليكم قبل كل شيء بعضا من أفكارهم وخطابهم لنطلع على حجتهم بذلك. كريم، اطلع بشريط الخطاب. بل اطلع بشارة القناة، ثم اعتذروا للناس بعد قليل. انتهى البرنامج. نأسف لهذا التأخير في إظهار الشريط. انتهى البرنامج. ماذا تنتظرون؟ يا أستاذ، أنا لم أتفق معه على هذا. كلكم متآمرون. أستاذ رشيد، قطعنا البث. نحن نحارب هذه الأعمال ومن وراءها، لا نحاربها بالرصاص، بل بالعقل، بالحوار، بالكلمة، بالصورة. البرنامج برنامجك، ولكني ما زلت أرى أن ظهور السيدة هند على الشاشة سيكون له أثر كبير. أثر على من؟ على الناس. والأثر عليها يا أستاذ. أنت إعلامي وتدرك أهمية التوقيت المناسب في الإعلام. موضوع البرنامج. أنا ضد إيقافه. وأنا أيضا. أستاذ رشيد، كل ما قلته يدعوك لا لإيقاف البرنامج بل الإصرار عليه. أنا كنت أصر على البرنامج، أما الآن فقد ازداد إصراري. احتفظي بهذه. لن أحتفظ بها، سأمزقها. مزقيها الآن أمامي. لا أحب أن أسمع هكذا اقتراحات مرة أخرى. عدا للعمل. كل ما قصدته هو إفساح المجال لك للراحة، لشفاء جراحك وإبعادك عن الخطر. الخطر لا يبتعد عني إلا بابتعاده عن الجميع. أنت عنيد جدا يا أستاذ رشيد. لست عنيدا. أما إن كان الخطر على المحطة فلقد وعدت الجهات الأمنية بتأمين الحماية لها. الأفضل أن تقول لي الحمد لله على سلامتك، ومتى ستباشر عملك. باشر وكما تريد. شكرا. مع السلامة. لكن يجب علينا أن نواجه تلك الفئات لإيقافها عند حدها.
لماذا توقفت؟ تفكر بالأستاذ رشيد؟ لا أستطيع إلا أن أفكر فيه، ولا أتخيل ما الذي يجري. لم أعد أعرف شيئا. واحد مثل الأستاذ رشيد بعد كل هذا التعب وهذا الصراع ينتهي هكذا؟ لا أعرف ولا أريد أن أعرف. لا يا عماد، لا شيء يدعو إلى الاستعجاب. هذا هو عالمنا، من ينجح ويكبر يذهب كأنه لم يفعل شيء في هذه الدنيا. أما هذه التفاهات والفيديو كليبس والSMS والمؤسسات التي تستهتر بشعور المواطن فهي التي تزدهر وتكبر وتقدر من الجميع. هكذا علمنا، نعم، ولكنه ما الذي حصل له؟ لم أكن أتوقع ولو للحظة واحدة في حياتي أن ينتهي الأستاذ رشيد هكذا. بدأت أشعر بالهزيمة. تعلم يا عماد، سأقدم استقالتي وأذهب مع الأستاذ رشيد أينما ذهب. وأنا معك. ما بك؟ لم أتوقع منك هذا الجواب. هذا هو الجواب الوحيد الذي يجب أن تتوقعيه مني. لقد أحببته بكل ما في الكلمة من معنى.
تعلم وتعي أن أحياءنا أهم من أمواتنا. هذا الشعب فرغم كل ما مر به من ظروف سيظل حيا. هذه أمة ولادة وستبقى.